انا جاي اقولك انك عمرك ما كنت هترزق نفس رزقك لو كنت لوحدك. ما تخليش الشيطان يضحك عليك. لو بتكسب 10 قروش كانوا هيبقوا 2 لو كنت بطولك. تصدق او لا، بس انت بتاخد رزقك ورزق اللي مسؤولين منك، امك كانت ولا زوجتك وعيالك او اي حد بياكل عيش من وراك. في قصة بعتز بيها قوي لعامل كان بيشتغل عند واحد غني، وفي يوم العامل غاب عن الشغل، فالغني قال بينه وبين نفسه يمكن محتاج زيادة في الراتب ولا حاجة، هزوده درهم. ولما رجع العامل للشغل زوده الغني الدرهم، بس العامل ما استغربش ولا أظهر أي رد فعل. وبعد كام يوم غاب العامل مرة تانية، فغضب الراجل الغني وقال والله لخصم منه الدرهم اللي كنت زودتهوله. وفعلا لما رجع العامل للشغل جه الراجل الغني وهو بيقبضه وخصم منه الدرهم، فالعامل ما استغربش ولا برضه أظهر رد فعل. فالغني اتعجب ونده عليه وقال له زدتك فلم تسأل وأخذت منك فلم تسأل. هو أنت إيه حكايتك بالظبط؟ أزودك ما تسألش، أخد منك ما تستغربش. قال له في المرة الأولى لما زودتني زوجتي ولدت ولد وقلت إن ده رزقه وجه معاه، والمرة التانية لما أخدت مني أمي ماتت وقلت إن ده رزقها وراح معاها. ربنا سبحانه وتعالى ما بيفرطش في حد، حلف لنا إن الرزق حق زي ما أنت متأكد إن أنت بتسمعني دلوقت. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. والرزق مش زي ما أنت فاهم فلوس وخلاص، ممكن يكون في تليفون وقع وما اتكسرش، مرض جالك وانت ما تعرفش، وأكلت أكلة عالجته وانت برضه ما تعرفش، مشكلة اتحلت والموضوع ما كبرش، ذنب عملته ومحدش شم ريحتك ولسه الناس شايفينك كويس. وزي ما قلت لك ان ربنا سبحانه وتعالى بيرزق الناس بالناس، واللي مش فاهم المعادلة دي لا اما بيبقى منان ويعاير باللي بيعمله، لا اما بيبقى بخيل لانه فاكر ان الناس بتاخد من رزقه فبيحوش، وده عشان شايف انه مش حقهم ياخدوا منه اي حاجة. غلبان ما يعرفش انه لو بقى بطوله مش هيرزق زي ما هو بيرزق دلوقتي. ربنا سبحانه وتعالى لما بيرزق أي حد مسؤول عن أسرة بيرزقه برزقه ورزق ناسه معاه. وده برضه يطمن أي حد ناوي يفتح بيت إنك هترزق، وربنا سبحانه وتعالى هيرزقك برزق الناس اللي هتفتح البيت معاهم. فما تخافش تخطب أو تتجوز، ما تخافش على العيال والرزق، يمكن أنت في نعمة بس أنت مش راضي ولا حاسس باللي أنت فيه. أبويا كان دايما يقول لي قصة عن راجل كان عايش هو ومراته وعياله في أوضة واحدة، ودايما كان كاره عيشته وحياته، فراح لواحد شيخ يسأله يعمل إيه. فالشيخ قال له هات بقرة جارك وهات المعزة بتاعته ودخلهم في الأوضة بتاعتك وخليهم يباتوا معاك. وفعلا تاني يوم راح للشيخ وقال له يا مولانا عملت اللي انت قلت عليه، بس البقرة صوتها عالي قوي وزنقانة. الشيخ قال له خلاص طلع البقرة من الأوضة ورجعها لجارك وخلي المعزة بس اللي معاك. تاني يوم راح للشيخ، الشيخ قال له ايه الأخبار؟ قال له والله أحسن شوية، البقرة كانت دوشانة بس المعزة برضه ما بتبطلش حركة وقلقانة طول الليل يا مولانا. قال له خلاص يا سيدي طلعها من الأوضة وبات انت ومراتك وعيالك في الأوضة لوحدكم. تاني يوم راح للشيخ، الشيخ سأله وقال له ايه الأخبار؟ قال له أحسن بكتير الحمد لله، نمنا من غير دوشة وبقينا مستريحين. قال له يا أخي ما دي كانت حياتك بس انت ما كنتش واخد بالك من الأول. وطبعا القصة دي رمزية، يعني ما بقولكش عيش في أوضة أو ارهق نفسك، لا اسعى وكافح وحاول وسافر لو عايز وحسن من نفسك ومستقبلك، لكن مكان ما يحطك ربنا سبحانه وتعالى ارضى وتعايش لأنك فعلا في نعمة. وصون النعمة اللي انت فيها بالحمد علشان تدوم وتفضل في الزيادة. وما تخافش على الرزق، خوفك من الرزق شك في الله، وده لأنه مسؤولية ربنا سبحانه وتعالى، وربنا ما بيسيبش حد. سلام.